السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا رقیہ ان لوگوں کے لیے ہے جو جناتی شرارتوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں۔ یہ آج کا رقیہ ھذا من فضل ربی انشاءاللہ ان ظالمین جنات کو اور ان کے اہل و عیال کو جو بھی ان کے ساتھ تعاون کرنے والے ہیں ان لوگوں کے لیے باعث اذیت اور نقصان دہ ہے۔ یہاں تک کہ ہم نے جب یہ کارروائی کی تو بارک اللہ فیک کہ وہ جنات تڑپ اٹھے، چیخ اٹھے کہ ہمیں چھوڑ دیا جائے، جبکہ پہلے نصیحت کی جاتی تھی تو بات کو نہیں مانتے تھے۔ کافی نصیحت کرنے کے بعد ہم یہ کارروائی کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین ایسے ظالمین جنات کو تڑپا دینے والی ہلاکت نصیب فرماتا ہے۔ تو جو کوئی بھی ایسے ظالمین جنات سے پریشان ہیں جو جھوٹے ہوں، فاسق ہو، فاجر ہو، وعدے کر کر کے پھر بھی نہ جاتے ہوں، یا وہ ایک ہی بات کہتے ہوں کچھ بھی کر لو ہم نہیں جائیں گے، تو ان کو بولے ٹھیک ہے بھائی آپ بیٹھیں، آپ نہ جائیں، بیٹھیں اور اللہ کا یہ کلام سنیں، انشاءاللہ اللہ رب العالمین آپ سے انتقام لے گا انشاءاللہ۔ جو بھی رقیے کو سننا چاہتا ہے باوضو ہو جائے، بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کریں، آنکھیں نہیں کھولنی جب تک رقیہ ختم نہ ہو جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا
إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا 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 وأنكم إلينا لا ترجعون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب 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 إن الله كان عزيزا حكيما. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا إن الذين كفروا بآياتنا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب
ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب ليذوقوا العذاب إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم الموت أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أينما تكونوا يدرككم
युद्रिक्कुमुल मौत वलौ कुन्तुम फी बुरूजिन मुशय्यदा ऐनमा तकूनु युद्रिक्कुमुल मौत ऐनमा तकूनु युद्रिक्कुमुल मौत वलौ कुन्तुम फी बुरूजिन मुशय्यदा ऐनमा तकूनु युद्रिक्कुमुल मौत ऐनमा तकूनु युद्रिक्कुमुल मौत वलौ कुन्तुम फी बुरूजिन मुशय्यदा ऐनमा तकूनु युद्रिक्कुमुल मौत वलौ कुन्तुम फी बुरूजिन मुशय्यदा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाह सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाह सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाह सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाह सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीद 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 व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाह सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाह सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीद वअज़ाबुन शदीद वअज़ाबुन शदीद वअज़ाबुन शदीद वअज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाह सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून सयुसीबुल लज़ीना अजरमू सगारुन इंदल्लाहि व अज़ाबुन शदीदुन बिमा कानू यमकुरून अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम
वलौ तरा इज़ यतवफ़्फ़ा الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم إذ يتوفى الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار وأولئك أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار وأولئك أصحاب النار وأولئك أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار أصحاب النار وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا إنا أعتدنا للظالمين نارا إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه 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 بئس الشراب وساءت مرتفقا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أن قرآنا سجرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولو أن قرآنا سجرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولو أن قرآنا سجرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض وكلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولو أن قرآنا سجرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار
النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه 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 فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.